اكرم. ايه يا روح قلب اكرم؟ اول مره اشوفك بتحب الحيوانات. امال انا اتجوزتك ليه؟ اكرم نفسي الف الدنيا كلها واقول ان جوزي بيحب الحيوانات. لا والنبي نزليني. هو ده اكرم بتاع ابوس ايدك زمان. والنبي يا رب تحجي. يلا بقى ايه ده ايه يا حبيبتي ده؟ ايه ده انت لابس باتيناج اتزحلقت ازاي كده؟ باتيناج ايه؟ حرام عليك يا حبيبتي، انا كنت ممكن انزل في الترعه المروطيه دلوقتي. ايه يا اكرم ده بتفصلني عن الدلع ليه؟ انت اللي كنت هتفصليني اتنين دلوقتي وحياه ربنا. اكرم مش ممكن كده بقى. حبيبتي ما بالراحه عليا برضه، انت مش متجوزه الشحات، مبروك يعني. اوكي تمام ماشي يا اكرم. عموما انا قلقان قوي على مارك، ما تيجي نروح نطمن عليه. اتفضل طبعا. ماشي يا حبيبتي. اكرم ايه يا روح قلبي؟ عايزاك تصالحني. مش هبل بقى. بلاش هبل بقى.